اللي عندكم بشره جافة ولا déshydratée. سمعيني مليح، تقدر تكون دهنية و déshydratée، ايش يقولوا déshydratée، وتقدر تكون جافة وتاني déshydratée، وتقدر déshydratée جافة encore pire، وتقدر تكون مختلطة و déshydratée ناقصه بزاف ما. مع البرد اللي راهو، je pense انا هنا تشققت، انا هاد الجهة كاع. Alors là كي ندير بودغ، زعما poudre compacte، نقص والو ما ندير، ممسوحة هنا ناشفه. راح نعطي لك كيفاش la peau ديالي كيما في الصيف كيما في الشتاء، ما تصيبي فيها حتى قشور. الا تعاني من اي قشور، ديري anti-cernes ما يجيش شباب، ديري écran ما يجيش شباب، ديري n'importe fond de teint ما يجيش شباب. Alors là ولا بودريتي تولي نقرقشه، تولي شغل كارط. سمعي ليا واش لازم ديري. كثرة الترطيب يلعب دور كبير. راحش نقول لك ديري كاع هادو، mais كاع عاليين الترطيب، وخيري حاجة اللي ترطب اكثر واكثر. الترطيب اللي كان جال في الصيف راح يولي على شكل كريم. دخلي السيراميد، اول حاجة اللي تحافظ لك على الرطوبة ديالك c'est les céramides. هذا الانوا 7 ضربه في الترطيب، راح يعطيك ترطيب عميق جدا، فيه نياسيناميد وفيه سيراميد. يعني اسمعي ليا، انوا 7 Plus هاوليك هدايا جميع انواع البشرة حتى الحساسه. اسمعي، الحاجة الثانية هو l'acide hyaluronique. راح نعطيك زوج انواع من l'acide hyaluronique، دبري راسك. هذا طوريدن خلاص لي نديرو صباح وعشيه، هذا نديرو ليلة بليلة كماسك. ندير الروتين ديالي، هذا 6 نمبوزين 6 وهذا توريدن، ils sont excellents في زوج. هذا زجاج، هذا بلاستيك. هذا نمبوزن 6 وهذا توريدن، il est excellent، من احسن les acides اللي جربتهم، وهذا من احسن l'acide hyaluronique اللي جربته. هذا نستعملو كماسك نهار بنهار، ولا عندك جفاف حاد وقشور استعمليه كل يوم في الليل. سمعتيني؟ كماسك كل يوم في الليل، دهني، ديري une bonne couche وديري الترطيب ديالك وروحي. غدوه من داك تنوضي هاك تلمعي. L'acide hyaluronique ما لازمش يخصك. احسن toner مرطب هذا اللي يجو milky، اللي يجو تقال. هذا فيه السيراميد وهذايا فيه centella asiatica وعالي الترطيب، فيه niacinamide وال céramide في زوج. هاد الزوج دوكا في الشتا تسحقيهم، عاليين الترطيب، sont excellents. Même la texture، راني من الصباح، شحال راهي الساعه؟ طاح الليل، راهي 7. شوفوا من الصباح rien، ni retouche ni rien du tout من الترطيب اللي درته. نروحوا وكاين كاين سيروم واحد اخر، le Probio Cica. هذا خلاص لي، ما جبتش واحد اخر. Le Probio Cica هذا احسن واحد للبشره الجافه الحساسه. بشره الدهنية ماشي كل يوم، البشرة المختلطة oui تقدري كل يوم، البشرة الجافه كل يوم في الليل. سمعتيني؟ Il est excellent. كنت تخلطي هذا مع l'acide hyaluronique، نساي القشور، نساي الجفاف. هنا الا تكمشتي c'est الجفاف، تحت عينك الا تكمشتي c'est الجفاف. مانيش نهضر على وحده عندها 45 ولا 50 سنه، نهضر على وحده صغيرة وعندها التكماش تحت عينها، راكي manque hydratation. Céramide، acide hyaluronique، ال peptides، tout ce qui est centella asiatica، le Probio Cica، هذا قاصح هادوما. ونروحوا للترطيب، راح نوري لك زوج صوالح. هذه la gamme ال marron اللي قلت لكم تجي على الحامل والمرضع، la gamme ال marron foncé تجي على الحامل والمرضع. هاد la gamme هي والغسول تاعها ال marron clair هذاك تجي على الحامل والمرضع. احسن مرطب للبشره الجافه. الا زدتي نشفتي هذا، شوفي واسمو le Probio Cica Enrich Cream. Probio Cica، اشفي على كاين واحد برك هاوليك يجي بالمغرفه تاعو، وين راهي؟ هكذا. Il est excellent، riche، ثقيل، يوالم البشرة المختلطة غير معرضه للحبوب والبشره الجافه ولا déshydratée. فهمتيني؟ هذا دوكا قبل الماكياج ديقه، في الليل ضربه. هذا le Probio Cica Enrich Cream يوالم حتى المراة المرضع. وعندك الغني عن التعريف البوريتو، يقدر يبان ما يقدرش يبان هنا ويبان لي وراه. اقسم بالله يا اختي غير راهو هنا وحنبكي parce que خلاص لي. هاوليك او يبان في الزجاجة هنا، ها هو. هذا كليتو كليتو خلاص شغل. هذا نديرو، انا عندي بشره مختلطه، نديرو مع كي نحب ترطيب عالي مع l'acide hyaluronique. Mais انتي t'es pas obligée ديري كاع هادوما، خيري سيروم وترطيب يكون ثقيل على حسب نوع البشره. هذا يجي للبشره الجافه، هذا يجي كاع انواع البشره، يجي البشرة المختلطة ما فيهاش حبوب. الا عندك جفاف وقشور هذا تحبي، هذا حبيتي، هذا كيما حبيتي. راني نوري لك دوكا في الشتا parce que البارح انا هنا نشفت، زدت بودريت نشفت لو البارح نشفت. Alors راني نكثر الترطيب في الليل، ندير l'acide hyaluronique بزيادة وندير une bonne couche تاع crème hydratante ونوض وجهي يلمع. نختموها باحسن acide hyaluronique، احسن acide hyaluronique، نختموها باحسن écran. خلاص لي الاخر، هذا جديد، هذا ارخص écran واحسن écran في العالم. هذا يجي على كاع انواع البشره واسمه Skin 1004 Hyalu-Cica. Hyalu-Cica هاو كيفاش يجي، هاي الباطا وهاو هو، c'est bon. هذا يجي على كاع انواع البشرة حتى الحساسه، يرطب، ما يخليش البشرة ناشفه، يحمي، يديرهم كاع. C'est bon madame، تفاهمنا؟ الا عندك القشور والجفاف هذه هي الروتين اللي لازم ديريها في الشتاء دوكا، parce que تولي complet قشور في الشتاء، كاع قشور.